عليكم ورحمة الله. كيف ما تشوفوا غبرت عليكم، ولكن ان شاء الله يبقى الفيديو ده يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم غبرت عليكم شي شويه، ولكن ان شاء الله غنرجع لكم بالجديد. والعطلة بغينا نرتاحوا شي شويه، نخليكم مع هاد المشهد هذا ديال امواج البحر. والله مشيت خايفة.